السلام عليكم، صباح الخير جميعا. معكم الصيدلي سعدون العنيزي، خريج جامعة الملك سعود، بكالوريوس صيدلة، وأعمل حاليا في صيدلية أهلية. بنسوي مراجعة بسيطة على الأدوية اللاوصفية اللي تستخدم في علاج البرد والسعال. طبعا نزلات البرد احنا ما نعالج السبب الرئيسي اللي هو الفيروس، لكن نعالج الأعراض المصاحبة له. اوكي. طبعا نزلات البرد احنا ما نعالج السبب الرئيسي اللي هو الفيروس، لكن نعالج الأعراض المصاحبة له. اوكي. وبما ان المسبب الرئيسي اللي هو فيروس ما هو بكتيريا، فالمضادات الحيوية ما تشتغل. المضاد الحيوي يقتل البكتيريا، هذا فيروس، فما له افكت. اعراض نزلات البرد معروفة، مثل الكحة، سيلان بالانف، احتقان، وارتفاع درجة الحرارة. بالنسبة للفعالية، جميع الدراسات اللي صارت من 1985 إلى 2007 لم تثبت فعاليته في هذه الفئة العمرية. طيب، طبعا كل الكلام هذا اللي قبل كان كله مقدمة عشان نوصل صلب الموضوع، أن هذه الأدوية لا تستخدم أبدا للأطفال أقل من 6 سنوات، وبنعرف ليش. طبعا بالنسبة للأمام في كثير من الأعراض الجانبية اللي تتراوح من بسيطة إلى خطيرة وممكن تؤدي إلى الوفاة، فهذا الكونسيرن حقنا. وعشان نعرف ليش لازم نتفق على حاجة، إن أي دواء نبغى منه شيئين، اللي هو يكون فعال ويكون آمن. طيب، طبعا الأدوية المستخدمة مبنية على 4 مجموعات رئيسية في العلاج، وبحط لكم صورتها في أسناب الجاية. أوكي، في أسناب الجاية. أوكي. المجموعة الأولى عندنا مضادات الهستامين، وأشهر دواين عندنا البروموفينرامين والكلوروفينرامين، وهذول يعتبرون الجيل الأول. طبعا هذه الأدوية تقفل المستقبلات اللي موجودة في التجمعات الوردية للأنف، تتنافس مع الهستامين، وبرضو لها أنتي كولينرجيك إفكت. مشكلتها أنها كروس بلاد برين بارير، يعني أنها تتعدى توصل للمخ، فلها تأثير على الجهاز العصبي المركزي. المجموعة الثانية هي مضادات الاحتقان، وأشهر عندنا سودوفيدرين. هذا تشتغل عن طريق تسوي انقباض في الأوعية الدموية في الغشاء الأنفي. المجموعة الثالثة عندنا مضادات السعال، وأشهر واحد الدكسوميثرفان، وهو من مشتقات الأفيون. والمجموعة الأخيرة هي طاردة البلغم، وأشهر مثال عندنا البروموهيكسين. تسهيل لحفظ الجرعات دائما تدبل. تسهيل لحفظ الجرعات دائما تدبل. فالفئة العمرية الأولى من 2 6 15، يصيرون 30 60، 2 ونص 5 10، كلهم 1 2 4. طبعا لو لاحظتوا قبل شوي إن في فئة عمرية من 2 ل6، احنا قلنا ما تستخدم الأطفال اللي أقل من 6، فإيش السبب؟ السبب إن هذه الجرعات هي الجرعات الموافق عليها من هيئة الغذاء والدواء الأمريكية، وهم سووا المنع على الأقل من 2 مو بأقل من 6. الكلام اللي راح كان كله تقريبا نظري، بس الحين لو جاك شخص عنده طفل عمره أقل من 6 سنوات ومريض، وش ممكن تسوي؟ والفهم بأن هذه المستحضرات لا تقلل فترة الإصابة ولا تعالج المرض بشكل كلي. طيب، بالنسبة للأقل من 2 في حال وجود الحرارة ممكن نستخدم فيفادول أو إيبوبروفين. في حال وجود احتقان ممكن نستخدم النوم مثلا. في الختام إن شاء الله المعلومات كانت واضحة وسهلة، وإني ما كنت طولت عليكم، ونلتقي إن شاء الله في مرات قادمة. السلام عليكم.